بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا ربي يا غني يا رزاق يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الوهاب. يا مكين يا منير سبحان العزيز الوهاب. يا الله يا ربي يا غني يا رزاق يا حنان يا منان سبحان العزيز الوهاب. يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الوهاب. يا جليل يا جميل سبحان العزيز الوهاب. يا الله يا ربي يا غني يا رزاق يا ظاهر يا باطن سبحان العزيز الوهاب. يا قاضي يا عادل سبحان العزيز الوهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام استلك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
وما للظالمين من أنصار هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير معتز ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله ربنا ورب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان فالق الحب والنوى أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها أنت الأول فليس قبلك أحد وأنت الآخر فليس بعدك أحد وأنت الظاهر فليس فوقك أحد وأنت الباطن فليس دونك أحد اقض عني الدين وأغنني من الفقر اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم استر عوراتي وآمن رواتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب
رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لهم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيها من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لي خطايا واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا ربي يا غني يا رزاق يا حكيم يا قديم سبحان العزيز الوهاب يا مكيل يا منيل سبحان العزيز الوهاب. يا الله يا ربي يا غني يا رزاق يا حنان يا منان سبحان العزيز الوهاب يا وكيل يا كفيل سبحان العزيز الوهاب يا جليل يا جميل سبحان العزيز الوهاب. يا الله يا ربي يا غني يا رزاق يا ظاهر يا باطن سبحان العزيز الوهاب يا قاضي يا عادل سبحان العزيز الوهاب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام استلك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير معتج ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله ربنا ورب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان فالق الحب والنوى أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها أنت الأول فليس قبلك أحد وأنت الآخر فليس بعدك أحد وأنت الظاهر فليس فوقك أحد وأنت الباطن فليس دونك أحد اقض عني الدين وأغنني من الفقر اللهم آفني في جسدي وآفني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز
الحكيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتي وآمن روآتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إن استغفاري إياك مع الإسرار لوم وتزكية الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيها من وعد فوفى وعود فعفى اغفر لي خطايا واعف وارحم وأنت خير الراحمين.